السلام عليكم، بونسوار اتوس، مرحبا بكم في ماشين يوتيوب. بسم الله. عندي 250 غرام تاع مسفوف. انا درت هذاك اللي يتباع تاع ماما. اللي ما يعرفوش شنو هو، هي البربوش هذيك اللي تكون رقيقه بزاف. نص مغرفه هكذاك تاع زيت، نفوتو بها هذاك الزيت في المسفوف حتى يتغلفوا الحبات تاعو، باش من بعد كي نغسلوه مش راح يدير هذوك الحبيبات ولا يبقاو هكذاك مكور. بالنسبه للطريقه تاع الغسيل تاعو راح نغسلوه بالطريقه هذه، نكبوه بشويه، ما نطولوش عليه في الماء، نحيو الماء هذاك ونعصروه ونحطوه في الكسكاس، ما نطولوش عليه مره في الماء باش ما يعجنش. 200 غرام تاع زبيب، ومن الافضل تكون نوعيه مليحه. فرغوا عليه الماء اللي يكون سخون حتى يتغطاو الحبات الكل. بعد ما ينشف المسفوف تاعنا كما هكذا، نجيبو القصعه نحطوه ونحلوه كما نحلو البربوشه حتى تفوتوه بيان تحت يديكم، ما تبقاش مره هذيك التكتلات اللي فيه. نحطوه في الكسكاس باش يفور التصفيره الاولى. بعد ما سيحنا للزبيب هذاك الماء الاول، نجيو ثاني نكبو عليه الماء اللي يكون دافي هكذا باش يتنفخ اكثر ويولي كما نقولوا احنا الحبه تاعو كبيره. نخليوه ثاني 10 دقائق هكذاك ونجيو نحطوه في الكسكاس باش يقدر. نحيو المسفوف بعد ما فورناه التصفيره الاولى. في نفس الكسكاس راح نحطو زبيب اللي كان قطر ونعاودو نحطوه يفور. في لوطون هذا احنا رانا نبردو في المسفوف ونبداو نزيدو له الملح، خاطر هذاك اللي يتباع يكون مسوس. نديرو مغرفه ولا مغرفه ونص، سا ديبون على حسب الكميه اللي درتوها نتوما. الكيس هذا تاع 100 مليلتر راح نديرو به تصفيرات وكل. دونك في الدوبي راح نكبو شويه كميه كبيره، من بعد مش راح يدينا بزاف. نديرو ثاني حوالي مغرفه تاع زيت ونفوتوهم كامل فيها كما نديرو البربوشه كيف كيف. بعد ما نحينا الكسكاس اللي فيه الزبيب هكذاك نحطو فوق المسفوف هذاك. بعد ما فارت تصفيره ثانيه هنجيس باش نحيه هكذا يكونوا فاروا في زوج مع بعضهم، نخلطوهم بيان مع بعضهم ونزيدو نذوقو ونشوفوا ليه كان شتوه ناقص ملح زيدو، كان شتوه جاي قد هكذاك ما كان. نزيدو توجور شويه تاع ماء وشويه تاع زيت. لهنا ماشي حاجه اللي نوضحها بلي المسفوف مش الماء بزاف هو اللي راح يخليه طري وماهوش الزيت بزاف، هو عدد التصفيرات اللي نفوروهم. نتوما هذاك الكاس تاع 100 مليلتر تجيبوا به تصفيرات كاملين. بعد ما فارت التصفيره الثالثه هاني جيت فرغته ونكمل بنفس الطريقه اللي راهي واضحه في الفيديو. توجور ما تخليوش حتى يعود يقطر هكذاك، راح يولي لكم من بعد معجن وما يجيش فيه مره البنه تاع المسفوف. والملح ابقاو تذوقوا كما راني نذوق انا لهنايا، لكن لقيتوه قد صح لقيتوه ناقص زيدو. نقلبوه يفور الصفيره الرابعه، راكم قد ما تفوروه قد ما راح يطرى ويجيكم من بعد خفيف ريشه. لهنا بعد ما فارت الرابعه هاني نحيتها. بكري كانوا يفوروه 7 خطرات، دوكا تقدروا ديروا 3 4 5 كما حبيتوا. انا لهنا راني درتوه 5 خطرات كاملين توجور بنفس الطريقه. وكيما شفتوا بلي مانيش نزيد لهنا في الملح خاطر راه جاني قد خلاص، يعني دا الكيفيه تاعو كامله. بصح كون جاي هذاك تاع الدار كون ما نديروش الملح مره خاطر هو راهو فيه.
لهنا بعد ما فارت صفيرة الخامسة هاني حطيته في القصعة ثاني كما العادة. الحاجة الأولى اللي نديروها هي السكر، خطر على بالكم يزرب يذوب ويعسل، نديرو وذوقو لا كان عاد يحتاج زيدو عادت هذيك هي قد هذاك ما كان، ونزيدو ثاني الزبدة ما نديروش مارغرين كما انا درت بستار قطعتها وندير بشويه ونشوف، او ثمثم ينشف الديبي راح يتلقاو يطلق روحو مره، من بعد شويه هكذا واحد 5 دقائق خلاص يبدا ينشف. بالنسبه للديكور كما تحبوا ديروه. هذه الوصفة تاعنا اليوم اللي كانت مسفوفة بالزبيب بأبسط طريقة. كان الشرح ثاني من حتى لزيد مع جميع الأسرار باش تنجحوا فيه من أول تجربة. المقادير تاعو راهي جد اقتصادية، الديكور يبقى اختياري على حسب المناسبة اللي عندكم نتوما، تقدروا ديروا بريستيج ولا تقدروا تخليوه على الطريقه التقليديه كما درتوكم. راني ما درت فيه حتى اضافات بالنسبه للطريقه تاعو، خليته كما هكذاك برك. الديكور كما قلت راه يبقى اختياري. الوصفه هذه راح نديروا بها حالة ان شاء الله في شهر رمضان المبارك في السحور ولضيافكم، وهكذا مستحيل تزيد تغيب لك ولا تخافي منه باش ديريه. توجور لكن عجبتكم لاشين تاعي ما تنساوش تخليو لي جيم هكذا باش تطلع هاد الفيديو توصل بزاف ناس واحد اخرين. على بالي بلي مش راح ينتبهلوني، تابونيو تكليكيو زر الجرس باش ما تراطيو حتى حاجه جديده، وتبارطاجيو مع الحباب ولا فامي، وبارك الله فيكم.